يقولنا اريد بين عددين، هنا مطينا شو اسمه، ايش قد هذا العدد؟ 8. 8، شنو اللي يسبقه؟ يسبقه؟ ايه، من يا رقم يسبقه؟ 9. اللي يسبقه؟ 7. 7. من يجي وراه؟ يجي وراه؟ ايه؟ 9. احسن صف، قولها طيوفي. يلا يوسف عبد الله، يلا يوسف عبد الله، تعال هذا قلم يوسف. يوسف عبد الله. يلا يوسف عبد الله، ها ايش قد الرقم؟ 17. طيب شنو يجي قبله؟ 16. يلا زين، شنو يجي وراه؟ ورا 17، شنو يجي وراها؟ 18. احسنت يا بطل، صفقوله. يلا هذال، يلا ها شنو الرقم؟ 20. شنو يجي قبله؟ 21. قبلها. 19. يلا شنو يجي وراه؟ ورا 20. يلا صفقوله. يلا سراج، يلا سراج، ها ايش قد الرقم؟ شنو الرقم اللي يجي قبله السابق له؟ 9. عافية. يلا زين، شنو الرقم اللي يجي ورا 10؟ 11. يلا يا بطل، صفقوله السراج.